انا بلاش تضحك علي على فكره. كثير مخنوقه وعبالي احكي مع حدا، فقررت انا وعم بعمل السكين كير روتين تبع عشيه فضفضت لكم شوي. انا عندي بسان عمره هلا 16 سنه، كنت صغيره لما جبته وهو كان صغير، فكبرنا سوا وانا كثير معلقه فيه، واسمه بسبوس. هو كثير تعبان هلا وكثير مريض لانه صار كبير بالعمر، مش من فتره طويله عملنا له فحوصات دم، وللاسف كلاوي ما كثير عم يمشوا منيح، وهلا له 3 ايام ما كثير عم ياكل وما كتير بيتحرك، يعني بيمشي مثل كأنه ختيار. وعم جرب حضر حالي لفكرة انه هو يمكن يموت واخسره بأي لحظة، بس ما عم بقدر استوعب لأنه انا كتير معلقة فيه. حيكون عندي كتير فراغ بحياتي من بعده، وبالنهاية هيدي الحياة، كلنا اخر شي حنموت، فبدي غير مود، بدي اتحسن نفسيتي شوي. انا بدي اعطي طاقه لبسبوس، بدي اعطي طاقه لإلي، لكل البيت كلنا مضايقين، بدي اغير جو لإلي. وفي ترند هلا شفتها وإلها فتره هي كتير دارجه، واللي هي انه نعيش نهار كامل بلون معين، فما مصدقه يطلع الضوء لحتى نقضي نهار كتير حلو. على فكره هيدا الشهر التوعيه على المنتل هيلث، وهيدا موضوع ما لازم ابدا نستخف فيه، لانه صدقوني المنتل هيلث بتاثر على كل شيء باقي. على فكره انا اللون المفضل عندي الاسود، ما بلبس الوان فاتحه، اورانج، الزهر، الاخضر مثلا، ازرق يمكن ولا مره لابسه بحياتي، فعتلاني هم الله يستر. وهلا صار وقت نقي الالوان. الحلم مزبوط، كتير محمسة بلش انهار الزهر والأخضر. انت محمس؟ ايه؟ يعني اليوم رح نعمل سكين كير، ميك اب، وشعر، وتياب، واكيد ما بننسى الاكل، وكلهم بس بلونين الزهر والأخضر. هلا هحط الماسك الزهر، شعري كله ماسك صور، الماسك الأخضر، نور. برمت الدنيا وانبسطت انه أخضر بس أبيض. هلا الكتير بيضحك بالموضوع انه كل ماسك بيعمل شيء. هيدا الماسك الزهر نتويان، اوكي انا ما نفرش فرنش، كلينزينج ماسك، هايدريتينج ماسك، اوكي؟ هلا بدنا ننطر. هلا صار وقت نبلش الميك اب. بدي يطلعوا خدودي مورديني. قد ايه حلو الإفيه تبعه مثل الباربي. ضربت اللون على الكاميرا. اوكي، هيك بنكون خلصنا من الوجه، حننتقل للعيون. أيام هيدا طلعت زهر. فنحن عنا هيدي الميلة زهر، حنبلش بهالميلة. هلأ اللي حأعمله بدي أعمل آيلاينر أخضر فوق لون الزهر اللي حطيته. حأستعمل قلم برجع بثبته بالآي شادو. طب قدر حلو، خطة ماشية تمام. اوكي هلا انا مشكله ما عندي ايلاينر فوشيا، فحنجرب هاك مع بعض. كل شيء بدنا اياه هو مثل الووتر، اهم شيء ما يكون فيه اويل لانه ما حيثبت اللون. برش مشطوبه، واو. اوكي هاي الهاك لايف عالي، متركز او النمس طاوله باي شادو بني. وهيدا هو الميك اب.
ياه هيك هروح على السوبر ماركت. هلا to spice things up ونتسلى رجالي يمكن هيدا ما بعرف عن جد في محتل عم يشبهك والله. لا اكيد يا لا مش حاطه ويج هذا الشعر يا كثير حبيت بس انا كثير حبيت ساوي ضفيري كتير بسرعة لأنه حتسكر السوبر ماركت وبعد بدنا نروح نجيب أكل وهول هن الضفير. هلأ جينا على السوبر ماركت وبدنا ندوق أشياء لونها بينك وأخضر. شو أركن العالم؟ بلاش العالم يطلعوا فينا بطريقة كتير غريبة. العالم بلاش تضحك علي على فكرة. أوكي هيدا الشيء أروفيرا ما بعضن حيطلع معي السكر اليوم. حضريش بالمارشميلو هذا شي كتير طيب. كيت كات بينك بلأ انا كثير بحب الكاندي. نقيت الاخضر والزهر هيك بيكون خلص نهارنا. كثير حامضه كان هار بعقد شو امين؟ ما خلص زملتها ايه خلص قصدي بس مش ورا تبعك اوكي. كثير تسليت كان نهار بعقد صراحه. الصبح كنت بمود ابدا مش حلو كثير مضايقه وحاسه حالي ديبرس بس كثير غيرت جو. ان شاء الله تحبوا الفيديو. بليز اكتبوا لي بالكومنت شو رايكم باللوك شو رايكم بالفيديو وشو عبالكم تشوفوا بالفيديو الجاي. باي.